السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله نتكلموا على l'affirmation et la négation. Alors l'affirmation et la négation. L'affirmation par exemple elle fait l'expression encore يعني مازال العاود. Alors la négation l'équivalent ديالها في la négation كتعطينا ne plus ماشي ne pas. بحال نقول مثلا je mange je ne mange pas. Non. إذا قلت je mange encore سي نقول je ne mange plus contraire ديالها encore alors كتعطينا ne plus ماشي ne pas. ديك ne pas بصفة عامة. نعطي واحد l'exemple. Elle travaille encore au laboratoire. واش هي مازال كتخدم في اللابوراتوار في المختبر. Non, elle ne travaille plus au laboratoire. لو قلنا ne plus. هذا numéro 1. numéro 2 إلا كانت عندنا toujours في l'affirmation toujours يعني دائما ولا déjà يعني سابقا ولا مسبقا. في la négation كتعطينا ne jamais. exemple. Il trouve toujours des difficultés. واش هو دائما كيلقى صعوبات. ونقدروا نقولوا il trouve déjà des difficultés. واش هو بعدا لقى دي difficultés لقى صعوبات مسبقا. non لان ملي كنقول la négation يعني la réponse راه كيكون non. non il ne trouve jamais de difficultés. كنقولوا ne jamais حتى هي ماشي ne plus ولا ne pas. ne jamais يعني ما عمرو نهائيا لقى صعوبات. non il ne trouve jamais de difficultés. إذن توجور ولا ديجا كتعطينا نو جامي في الكونترير ديالها في لا نيغاسيون. باش نشوفو نيميرو 3. إلا كان عندنا في لافيرماسيون يعني في الإثبات تو ولا كيلكو شوز يعني الكل ولا شيء يعطينا نو غيان يعني لا شيء. إكزامبل tu ramasses tout واش جمعتي كلشي ولا tu ramasses quelque chose جمعتي شي حاجة. ديكو الجواب non je ne ramasse rien. لا راني ما جمعت حتى حاجة rien لا شيء. سواء كان تو ولا كيلكو شوز كيعطينا نو rien. شوفوا نيميرو 4. إلا كان عندنا كيلكان يعني شي واحد تعطينا نو بيرسون. إكزامبل tu rencontres quelqu'un au magasin. واش تلقيتي شي واحد زعما في المغازان ديال البيع والشراء محل ديال البيع والشراء في المغازان. واش تلقيتي شي واحد كيلكان. non je ne rencontre personne. non ما تلقيت حتى واحد. personne يعني حتى واحد. alors كيلكان كتعطينا ne plus يعني حتى واحد. شوفوا نيميرو 5. partout كتعني في كل مكان في كل بلاصة. لا نيغاسيون كتعطينا نو نول بار. نو نول بار يعني حتى في بلاصة حتى في شي بلاصة حتى في شي مكان. إكزامبل ils ont cherché la clé partout. واش هما قلبوا على المفتاح في كل بلاصة. contraire non ils n'ont cherché la clé nulle part. نقولوا لا راه هما قلبوا على المفتاح حتى في شي بلاصة nulle part. إذن بارتو كتعني في كل بلاصة في كل مكان و نول بار كتعني حتى في بلاصة. نمشيو للسيس والأخيرة. افيك يعني مع كونتري ديالها كيكون سون. هنا في السون ما درناش فيه نو ما درناش داك نو السون. علاش ما درناش نو السون؟ لان السون هي ماشي فيرب كتجيش مع الفيرب. اكزامبل elle a voyagé avec sa famille. واش هي سافرات مع الاسره ديالها. elle a voyagé avec sa famille. ملي غادي نجاوبو بنو واش غادي نقولو نو elle a voyagé sans sa famille. لا راها سافرات بدون الاسره ديالها sans sa famille. الوغ اخواني كما كتشوفوا هاد لافيرماسيون لا نيغاسيون اللي درنا هادو يعني فيهم لي زيكسبرسيون اللي هما بلوس او بيان بلو بريسيز. مي ملي كنستعملو داك نو با في لا نيغاسيون اللي هي معروفه je mange je ne mange pas je travaille je ne travaille pas je voyage je ne voyage pas. هنا كتكون يعني اون جينيرال. باغ اكزومبل ملي كنقول جو نو مونج با يعني ما كليتش ولكن ما كليتش دابا ولكن ربما راني كليت ولا غادي ناكل. لكن ملي كنقول باغ اكزومبل نفترض ان قلت مثلا جو نو مونج جامي
وكنحدد واحد المدة بطبيعة الحال. سو ماتان جو نو مونج جامي، يعني هاد الصباح ما كليت نهائيا، بمعنى كنبين انني ما كليت حتى حاجه. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا. الا استفدتوا شويه معنا ما تبخلوش علينا بواحد جيم وان كومونتير، يرجى الاشتراك في القناه مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.